حضرة الزملاء، الزميل العزيز مصطفى الديب، لكي تكون كاتبا أو مؤلفا ينبغي أن تكون قارئا جيدا، ولك فيما تكتب وتؤلف خبرة ودراية ومعرفة وعلم. والكاتب الخبير في المحاسبة والخبير المحلف لدى القضاء تبحر في علم المحاسبة والتدقيق، واكتسب خبرة ومعرفة أهلته لأن يكون من أصحاب الخبرة القضائية، فتناولها في كتاب ضمنه تاريخ الخبرة، تعريفها وأنواعها وفروعها وحالات اللجوء إليها وصلاحيات القضاء في الاعتماد عليها ودورها في إنصاف المظلوم وإحقاق الحق. لقد تحدث الكاتب عن الخبير القضائي فعرفه وحدد إجراءات التعيين وأصوله وشروطه، وشرح مهمة الخبير ومتمماتها وآليات إعداد التقرير وقوته الثبوتية، حتى أنه لم ينسى أتعاب الخبير ونفقاته وحالات استبداله، كما تناول الكاتب وكلاء التفليس ومراقبي الصلح الاحتياطي، وأعطى نماذج في التطبيق، وانتهى إلى سرد العقوبات والمسؤوليات وحماية الخبراء. أيها الزملاء، لقد تصفحت الكتاب ولكني لم أتعمق به، كوني استلمت الكتاب مساء أمس، ولقد لفتني في الكتاب حسن التقسيم والتبويب ورشاقة اللغة وسلاسة الأسلوب، وأعجبت أيضا بتقديم الكتاب، ولم أعجب من فخامة اللغة وقوة البلاغة ووضوح المعنى وصلابة المبنى. إنه تقديم القاضي جون أزي رئيس لجنة الامتحانات في النقابة، وهو أشهر من أن يعرف. إنه بالفعل كتاب مرجع، أنصح الزملاء والخبراء وأصحاب المعرفة بقراءته والاستعانة به، كما أني أبارك للزميل كتابه الجديد، وأتمنى عليه متابعة السير في طريق اختاره طوعا، طريق التنقيب عن العلوم والخبراء، طريق البحث عن الحق، والحق يقال إنه الكاتب خبير خبر الخبرة بخبرته. عشتم وعاش لبنان، عاشت أنت. الشيخ الفاضل، حضرة النقيب الصديق غالب مطر، حضرة الزملاء النقيب خبراء المحاسبة، حضرة رئيس وأعضاء جمعية تجار وصناعيين منطقة الشحار، أيها الحفل الكريم، بداية اسمحوا لي أن أرحب بكم فردا فردا، وأن أتقدم بالشكر الجزيل من أصحاب هذا الدار الذين أسعدوني بمبادرتهم بإقامة هذا الحفل واللقاء بكم. أعني بهم زملائي أعضاء نقابة خبراء المحاسبة المجازين في لبنان، المنضويين تحت إدارة مجلس كريم يقوم بالعمل الدؤوب بالسهر من أجل حسن سير أعمال النقابة، وتحت قيادة نقيب واع يعمل بجد وجد وجهد متواصل دون كلل من أجل المحافظة على تطور النقابة ونموها والثبات في وحدتها. يقود دفة السفينة إلى شاطئ الأمان قبطان أمين صالح أكن له كل التقدير والاحترام، يعني به نقيب خبراء المحاسبة الأستاذ أمين صالح. ثم أتقدم بالشكر من دار صادر المنشورات الحقوقية إدارة وموظفين الذين قدموا كل معونة من أجل إصدار هذا الكتاب. هذه الدار التي تحتفل اليوم بإضاءة شموعها بمناسبة مرور 150 عاما على تأسيسها.
وشكرا لمن ساندني في هذه الرحلة، زوجتي وأولادي، ومن ساعدني من أصدقائي والخيرين. ولا بد من كلمة شكر خاص لحضرة القاضي الرئيس جون قزي الذي أحاطني وغمرني بعطفه ولطفه وأنار طريقي بفكره الوقاد وحسن صبره. وأخيرا أتقدم منكم جميعا بالشكر الجزيل لأن حضوركم يعني لي الكثير، وأرجو من الله عز وجل أن يعينني على رد هذا الجميل. أما بالنسبة إلى الخبرة القضائية، فالخبرة القضائية لما ترتديه من أهمية بالغة في مساعدة القضاء على صعيد مساعدة القضاء للتوصل إلى الحقيقة في موضوع نزاع معين، يجدر بمن يعمل فيها ويكتسب صفة الخبير أن يتمتع بالتجرد والنزاهة والاستقلالية فضلاً عن العلم والمعرفة والاختصاص، وأن يكون مختبراً علمه بعمله، كما قال أبو حيان التوحيدي الفيلسوف والمتصوف والأديب العربي، قال: إن الإنسان الذي لا يعمل بعلمه كالشجرة المورقة لا ثمر لها. وبطبيعة علاقات المشاركة والتعاون بين معارف وعلوم مختلفة ومتنوعة ومتعددة، وهذا ما ينطبق على العلاقات القائمة بين السلطات القضائية والعلوم الأخرى، أضحى الأمر واقعاً بالصلة الوثيقة بين القضاء والخبراء. إن الخبرة بما تعنيه من حاجة المجتمع إليها بصورة عامة إنما هي حاجة مجتمع القضاء بصورة خاصة، حيث أن الأمر يحتاج إلى مساعدة من أهل العلم والاختصاص في علوم ومعارف فنية متخصصة من أجل معرفة مضمون وتفاصيل الوقائع التي تكون موضوع نزاع قائم أمام القضاء والوقوف على حقيقة هذا الموضوع، فتكون الخبرة وسيلة في إنارة الطريق أمام القاضي ليتمكن من اتخاذ الحكم المناسب العادل في النزاع القائم المعروض عليه. لذلك أجيز القول بأن الخبرة القضائية أصبحت لازماً متمماً لحسن سير العدالة. تم هذا البحث في دراسة موضوع الخبرة القضائية استناداً إلى القواعد الأساسية المنظمة لأعمال الخبرة من خلال ما نصت عليه القوانين اللبنانية والمبادئ التي استقر عليها التطبيق القضائي من خلال اجتهادات المحاكم، لا سيما محاكم الاستئناف ومحاكم التمييز. لذلك جاء السرد النظري لكافة جوانب وخلفيات النصوص القانونية مع تأكيدات فقه الاجتهاد القضائي قديمه وحديثه، وحيث كان القصد تسهيل العمل على الخبراء للوقوف على وقائع محددة بدءا من التعيين واستلام المهمة واتخاذ الإجراءات التنفيذية والعمل عليها توصلا إلى إيداع تقاريرهم أمام المحكمة. وتضمن البحث شرح أنواع الخبرة وفروعها في لبنان، وتعريف الخبرة الفنية واختلافها عن مفهوم المعاينة والشهادة، وما هي صلاحيات القضاء في اللجوء إلى الخبرة ما بعد نشوء النزاع، وصلاحيات القضاء في اللجوء إلى الخبرة قبل نشوء النزاع. كما تضمن تحديد مفهوم الخبراء وفقا لما ورد في التشريعات المتعلقة بتنظيم مهنتهم أمام القضاء، حيث تم تحديد أنواعهم وشروط قيدهم وإدراجهم في جدول الخاص، والحالات التي يجوز فيها للقاضي اللجوء إلى الخبرة الفنية وكيفية تسميتهم وتعيينهم من قبل المحاكم، كما تم التطرق تفصيلا إلى أتعابهم ونفقاتهم واستبدال الخبير ورده وتنحيه. وجرى تناول المهمة ومتمماتها وآلية تنفيذها، إذ كان لابد من الدخول في تنفيذ مهمة فنية لكي يقف الخبراء على الخطوات والمراحل التنفيذية أثناء تأديتهم لمهامهم،
والتقيد بموضوع المهمة والتقيد بالمهن الزمنية والعقبات التي يواجهونها وكيفية التعامل معها، بدءا من قرار التعيين والرجوع عنه وإبلاغ الخبير وقبوله أو رفضه المهمة، ودعوة الخبير للفرقاء المتخاصمين واستماعه للشهود والاستعانة بخبراء آخرين، توصلا إلى إصدار تقاريرهم وفقا للأصول، لكون هذه التقارير تعبر عن شخصيتهم وارتقائهم والمستوى العلمي الذي يحظون به. وكان لموضوع تقرير الخبير حيزا كبيرا من الاهتمام، فجرى شرح واف في أسلوب كتابته وتقسيمه ومحتوياته ومرفقاته وتحديد الهدف المتوخى منه وتفسير العقوبات والأخطاء والبطلان. ولم نغفل عن مسألة الرقابة على أعمال الخبراء وتحديد مسؤولياتهم، حيث أن عمل الخبير يكون دائما محلا للرقابة والمحاسبة سواء من قبل القضاء أو من قبل الخصوم أنفسهم. لذلك يتوجب على الخبير أثناء تأدية مهمته أن يستند دائما إلى علمه ودرايته للقوانين التي تحكم المسائل المتعلقة بعمله، فيتوخى الحيطة والحذر باعتماده على الصدق والأمانة والتجرد والاستقلالية لكي يصل إلى النتائج التي يصبو إليها بعيدا عن المساءلة والمسؤوليات التي تقع على عاتقه والتي يمكن أن تقضي على مستقبله المهني في حال إخلاله بواجباته. لذلك وفي معرض الأحكام المتعلقة بإجراء تحقيق فني يتعلق في نزاع قضائي منظور، لا بد من التدقيق في اختيار الخبير من خلال التأكد من ميزاته في العلم والاستقامة والأمانة والنزاهة، لأن إحالة النزاع إلى الخبرة يعني ضمنا تأثير رأي الخبير في نتيجة الحكم. إن ما حملني على كتابة هذا الدليل المرشد هو الحرص على معرفة وإدراك مهمة الخبير الفنية وأدائها بشكل سليم يجنب الخبير الوقوع في مساءلات مهنية أو قانونية، ويكون دليلا علميا على الصعيدين النظري والعملي، ويكون معينا لكل من يعمل في ساحة القضاء من قضاة ومحامين وخبراء ولكل باحث أو مهتم. هذا الكتاب وضع ليكون طريقا واضح المعالم للقائمين بأعمال الخبرة القضائية يقتبسون العلم من صفحاته ويدركون واجباتهم ومسؤولياتهم فيتجنبون الوقوع في الخطأ والمساءلة، ولكي يستطيعوا إيصال نتائج تحقيقاتهم إلى الجهات المعنية بأسلوب علمي فتكون حجة مقنعة يستند إليها القضاة في اتخاذ أحكامهم تحقيقا للعدالة. هذا ما قدره الله لنا من خبرة وعلم ومعرفة نضعه بكل صدق وأمانة وشفافية بين أيدي المهتمين والمعنيين بمضامين هذا البحث من العاملين في مجالات المحاسبة والمراجعة والتدقيق وأعمال الخبرة القضائية المتشعبة المهام والفروع، وصلاحية المحاكم المدنية والجزائية ومحكمة التمييز فيما خص بفض النزاعات على مختلف أنواعها، آملين أن يسهم هذا البحث في إغناء مكتبتنا وفي الإضاءة على عمل كافة الذين شملتهم الدراسة، وأن تشكل المعلومات الواردة بين دفتي هذا الكتاب رافدا من روافد ثقافتنا العامة والمتخصصة على حد سواء، والله من وراء القصد وهو ولي التوفيق والرشد.